السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم راح نشارك معاكم هذا الوصفة نتاع الرقاق بالتعمير وبالتفاية، يحمر الوجه والبنة هبال. وش نقولك، راح تدعي لي على الوصفة. جبت زوج حبات بصل مرابيين، قليتهم وقلعت شوية منهم، ضفت عليهم زوج فخاد تاع الدجاج ودرت عليهم شوية تاع الزعفران. بعد ما تقلى لي الدجاج مرقته وبلعت la cocotte تاعي باه يطيب الدجاج. على جهة جبت 75 غرام تاع السميد، ما يعادل 4 مغارف كبار bombés نتاع السميد. ضفت عليهم شوية نتاع النعناع يابس، زوج مغارف نتاع القزبر مرحي غاية، ومن هذاك البصل اللي وخرته درت مغرف كبيرة كما راكم تشوفوا. دمجت المكونات غاية باه يتشربهم هذاك السميد. نكهت بالقرفه، الفلفل، بابريكا، سكنجبير والكركب والملح. على راس المغرف درت شوية خميره تاع الخبز ودمجت المكونات، مغرف bombée تاع chapelure كما راكم تشوفوا. صدقوني التعمير يجي هشيش. غادي نضيف عليه كمية تاع الزيت ما يعادل كاس غير صبع نتاع الزيت اللي العبر اللي عبرت به السميد، يعني كاس راه صغير، ما راش كبير، كاس غير صغير تاع لاتاي، هذوك الكيسان الصغار. voilà غادي ندمج المكونات. ما درتش فيه الاخر الثوم، خليت غير النكهة تاع البصل. ومن بعد كي نضيف خواتاتي 3 حبات تاع البيض. الحبة الاولى ودمج والزاوجه تاني حتى نحصلوا على خليط متجانس. نديروه نعمروه فيه يطيب، نديروه في ال sac تاع السباغيتي. وخرت سباغيتي درتها في ال sac de congélation، استعملت هذيك اللي تجي فيه، يجي comme boudin تاع الكاشير، جا متحوف. من تغلقوا هذاك ال sac خلو شوية تاع l'espace باش تنفس لكم، خاطر انا دايرين الخماره تاع الكاطو. ولا كيما نقولوا حنا في معسكر الفرفار، bon في الغرب الجزائري كاع يقولها فرفار. هايوا شوف مسحتها ودرتها في طاجين يكون معمر تاع ما وخليتها تغلي. على جهة قبط هذاك البيض تاع السمانه غسلته وعاود درتها معاهم. بيض تاع السمانه تلقوه في معسكر، تلقوه في الرحمة، واللي في تيغني تلقوه عند سحنون. voilà شوفوا الشيرات، ها هو التعمير تاعي، خلوه يطيب واحد 45 دقيقة، ماشي نص ساعة، 45 دقيقة على نار متوسطه. ديك المرقه قلعت منها الدجاج تاعي بعد ما طاب، درت مغرف تاع الطوماطيس تاع القوطي، ماشي الطوماطيس تاع الحبة. جربوا هاد المرقه راح تدعولي. ما درتش فيها الطوماطيس تاع الحبة، طوماطيس تاع القوطي، شوية تاع الحمص، حبه تاع بطاطا كبيرة ولا زوج، حنا نبغوا الخضرة في الرقاق. درت 3 حبات تاع زروديه يكونوا ملاح، والكرافز الشيرات والقزبر، غير شوية تاع قزبر. جربوا هاد الوصفة راح تدعولي. والعود تاع القرفه. على جهة درت شوية تاع الزيت وشوية تاع دهان وقليت هذاك اللوز اللي كنت فاسخاته déjà من قبل. هذاك الزيت اللي قليت فيه اللوز درت فيه 2 حبات بصل ولا 3 نتاع بصل مقطعته جوليان كما راكم تشوفوا، غادي يعطيه نكهة شابه وبنينه. جربوا التفايه على هذه الطريقة، راها طريقه زعما باينة. درت الفلفل، الملح، السكنجبير والكركب وخليتهم يتقلوا حتى يطيح هذاك البصل. بعد ما طاح كما راكم تشوفوا درت القرفه، يبغي القرفه التفايه، تبغي القرفه الشيرات، ما تجيش بلا تفايه بلا قرفه ما يتفايه. ها هو بعد ما طاح هذاك البصل ندير عليه كمشه تاع زبيب بعد ما نكون غسلتها غاية ونشفتها. وهنايا درت 2 مغارف تاع السكر، انا درت 2 قريطات، نتوما ديروا 2 مغارف. قبضت من هذيك المرقه تاعي بعد ما طابت، جات ما شاء الله الشيرات بنينه بنينه بنينه، يعني ماشي راني نشكر فيها في روحي، المرقه جات بنينه. قلعت ال une louche هكا وسقيت بها هذيك التفايه، ونخلوها تطيب على غرضها تولي معسله. نروحو حنايا les boulettes تاع la viande hachée، تنجموا كاع تستغنوا عليهم، انا غير باه نعطيكم فكرة للتزيين، خاطر بزاف يقول لك بغيت نزين الطبقة تاعي وعطيني فكرة. قبطت la viande hachée عاود 100 غرام، درت عليها ال chapelure، البصل هذاك اللي كنت مخرته كاع خطر الاولى، القزبر والزيت، ما درتش البيض والفلفل والملح. دمت المكونات تاوعي، درتهم des boulettes ايا وقليتهم. ها هو التعمير بعد ما طاب، شوفوا كي جا هشيش، جاي يحمر الوجه. البيض تاعي les boulettes قليتهم في الزيت عادي، يعني ماش غادي. ال tomates cerises ها هي، les amandes راهم على جهة. جيبي ال cure-dent تاعي، انا شوفوا كنت باغي ندير déco، نحط هذيك les cure-dents تاوعي فوقهم، فوق الحبة تاع التعمير فوق ال rondelle. بعد ما عجبنيش درت décoration واحدة اخرى. هايوا وغادي تشوفوا التزيين في الاخير. شوفوا هكا ما عجبنيش، ما عجبتنيش، بدلت رايي. voilà المرقه تاعي جات بنينه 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 بنينه. ها هي شوفوا، قبضت الرقاق تاعي ستفته في ال plat، درت عليه هذوك زوج فخات تاع الدجاج اللي كنت حمرتهم في ال four، les rondelles تاع التعمير ساير داير. اما ها هي la déco عجبتني هذه انايا. شوفوا درتهم بين les rondelles تاع التعمير، او النظرة شابه اللي تبغي اللي جايبينها والديها الفطور تاعها ولا ديرة للعشاء، واللي جاية عندها حبيبه تاعها، واللي جايبينها الكمال تاع بنتها. المهم تدو فكرة وخلاص. المناسبات ولا بغيتي تفرحي وليداتك والزوج تاعك ما فيها عيب اختي. قبضي اللوز ديري هكاك هكا شبحي به، الحمص، البطاطا درتها تاني، حنا نبغوا الرقاق بالخضره. قبضي تاع درت هنايا، شوفوا هذه la déco جات شابه. فوق هذيك الحبة تاع التعمير درت التفايه تاعي. شيرات اذواق، انا عجبني. حنايا في الاصل ما نديروش التفايه في الرقاق. انا عجبني، جربتها، شفتها، جربتها، عجبتني، جات بنينه. بغيت نوصل لكم الفكرة. عجبتكم حطوا لي في التعليقات، ما تنسوش تبارطاجوا الفيديو. راني نشارك معكم وصفات كل مرة هكا نعطيكم فكرة للضياف، ما رانيش ندير لكم تاع اكل تاع يومي، راني ندير لكم للضياف هكا باه تدو افكار، parce que الاكل اليومي راه اليوتيوب معمر. هيا ها هو طبقه تاعي شيرات جاي حمر الوجه. مع السلامة حبيباتي.